عدنا وإياكم مشاهدينا ونقول مرحبا. مرحبا الفلاح. شلونك؟ والله بخير الحمد لله. من وين جايين؟ والله احنا هنا جايين نشتغلوا سياحة يعني. ها اهلا وسهلا من بكم، أربيل. انتم من وين يعني بالضبط؟ من اربيل. ها تحياتنا لكل اهالي اربيل، اهلا بكم. أهلاً طيب بيك. مرحبا. اهلا وسهلا. شلونك؟ خير والحمد لله، انتم شلونكم؟ الله يسلمك، شلون قضيتوا الاوقات؟ شو تسوون من بعد الشغل؟ تجون تغيرون نجي جو؟ بكابلة نغير جو نتونس ونرجع. okay، زين استمتعتوا اليوم؟ ان شاء الله نستمتع وياكم. يا اهلا. ها عيني. اقول لك استمتعنا بشوفتك. اشكرك الله يخليك. خليك. طيب شنو حابين تلعبون لعبه؟ شنو حابين تغيرون جو؟ والله انا ما حاب العب، حاب اقول لك الشعر، يعني شعر خاص لك. الي؟ اي. اها يلا okay، شعر خاص الي، نسمع من عندك، يعني انت كاتبه؟ اي انا كاتبه. وي okay تفضل، هاي المايك الك واسمعك اني. يقول نورهان يا روح الروح، شوفتك تداوي المجروح، وشكو بنية منك مضغوطة فدوى لعيونك تروح. نورهان يوم حنية، فديتك يا أحلى بنية، أرد أخلي إيدك بيدية، بلاد نفتر سوية، وإذا قلتي لي ما علي خل آخذ سلبي وأروح. نورهان يا روح الروح. مع السلامة. هاي. لا تعليق، ما اعرف شو اقول لك. اي شلون كتبت انت هذا الشعر؟ والله اشتغلنا هنا واول مرة يعني شفتك وقالوا هاي نورهان ماكو، فقلت له لازم افكر بشعر، من اشوف اقول له الشعر. تحياتي لك وشكرا ولي تحياتي. جزيلا. يلا، مع تسلم. السلامة. اصبر اصبر، وين مع السلامة؟ خلينا نعطيك أريد هديه. أروح. يريد يروح، انه ماني سلمت فيه. تفضل هاي هديه مقدمه شكراً. من منتجات شابلاد، وشكرا لكم واتمنى لكم شكراً لك. اوقات سعيدة، وانا سعيدة كلش بلقائكم وأنا الأسعد. وبكلماتكم الجميلة اكيد. جميل. وتسلم تسلم، ما اعرف شو اقول. احنا مستمرين وياكم مشاهدينا وخليكم ويانا.